هي وقع لها داكشي على 13 سنة، عندها 13 سنه، وهاد الاشخاص راه رجاله كبار، وتعداو عليا على البنية وضيعوا لي الشرف ديال بنتي وضيعوا لي المستقبل ديالي وخرجوا لي على السكن ديالي وشتوا لي العش ديالي يا استاذ، وراه تنحولهم انا الله. انا راه العقاب اللي بغيت لهم راه ما لقيتش جهد انا كي ندير لهم العقاب، راه لا اله الا الله ودي يا استاذ. كانت تقرا في الخامس، وانا تنقول غير ناقصه غير من حد القرايه، والدريه راه فيها واحد المرض، وهذاك المرض راه ما عرفتوش انا تنهار اللي اتصلنا بهذه الواقعة هذه اللي وقعت. هز الدرك الملكي جابها للسبيطار، عاد تيقول لي راه بنتك فيها مرض نفساني. علاش هي استغلوا هاد الناس؟ وهذا الشيء اللي عطى الله هو هذا. استاذ، كيفاش عرفت انا اللي حامله؟ الدخول ديال المدرسة هذا العام هذا اللي دخل، بداو الدراري في المدرسة تيقولوا لي عيطي لباباك يطيح لك بنادم راكي حامله. انا عيطت لي المراة، كنت في الدار البيضاء، جيت مشيت للمدرسه، قلت للاساتذه والو توريوني اللي تيقول لبنتي لهذا الكلام. مني جينا نشوفوا امر الواقع لقيت غير دراريين صغار تيقولوا في بنتي لهاد الهضره. جيت للدار برك تنخاصم على موالين الدار، عادوا تيدوروا بيا الناس يقولوا لي هز بنتك ديها دير لها تلفازه وشوف بنتك اش عندها. نهار العيد مع الصباح هزيت انا والوالد دينا لعند بن علال تملالت، درنا لها التلفازه، لقينا الدريه حامله. تنسولوا فيها لا انا لا هذاك الطبيب، ما باش تقول لنا كيفاش المشكل، ما عرفت ما عرفت. في العشية هزيت انا ديك الورقة اللي عطاني الطبيب، مشيت للعطاويه للدرك الملكي، قلت لهم ها كاين وكاين. قال لي سير جيبها لينا دروك تحضرها لينا هنا. مشيت جبتها لهم. الوقت اللي جات لقدام l'adjudant غير سولها، قالت لي خرج عندي. قال لي دخلني لعند بنتي. مني قالت لي هذا دبتها ودا استاذ، انا ما توقعتوش غادي يدير لي هذيك الحالة البنت. راجل كبير وراه عضو ديال الجماعة صاحبي، راه عضو ديال الجماعة هذا، راه ماشي زعما شويه. قالت لي واش هذاك الراجل دار لك هذا الشيء؟ قالت لك هي ما قرت به تعدل المدن ديال الفجر الليلة ديال بيصبح الثلاث صباح الحال هزوه جابوه صافي. نهار الخميس قالوا لي نتلاقاو معاك في مراكش. ومن بعد سيدي داو لدارك الملكي، داو هذوك الاشخاص للمحكمه، دازوا قدام وكيل الملك قروا كاملين بثلاثه، دازوا عند قاضي التحقيق قروا بثلاثه. ملي سالينا هذا الشيء قالوا لي سيروا تنتصلوا بك. عطاوني التاريخ نهار 1 شهر 10. جيت الدريه وجيت بحالاتي، مشيت لخدمتي. نهار 1 شهر 10 طلعت للمحكمه تنسول لمن عطاني راس الخيط. هبطت لتحت عند واحد السيدة قيدت عندها هذاك الشيء وهذوك المعلومات اللي عندها، شدت مع النمرة ديال التليفون. قالت لي دوكا ما باقي تمشي لتا البلاصه، سير تنسولوا فيك، سير نهار اللي نعيطوا لك. جات عندي واحد المحاميه من تما عطاتني واحد النمرة ديال واحد الجمعيه. ملي اتصلت بهذيك الجمعيه ما عرفتش شنو تقول لي، تدوي معايا بالفرنسي ما عرفتهاش، انا ما قاري ما حاجه. دازت واحد السيمانة جات عندي جمعيه، راجل ومراة جاو عندي للدار، وحكيت لهم بحال هذا الواقع هذا اللي تنقول لك، وسولوا الدريه على الاشخاص ديال جميع الحلول اللي داروا مع هذوك الناس، ديك التعدي اللي داروا لها كله قالتوا لها ديك الجمعيه. صافي قالوا لي نهار اللي تولد الدريه وراه غادي نتصلوا. هي بالفتيح كبير، هي ولدت نهار الاربعاء، هي وليد كل شيء قدامكم. راه ما بالياش نطلب لهم، انا تنطلب حق بنتي هو اللي تنطلب. انا تنطلب حق بنتي، وراه كل شيء قدام امر الواقع، راه كل شيء قدامكم يا استاذ. اللي بان لكم انا راه تشتت، ما بقى عندي ما حال، راني هكا دروكا والحالة لا حال الله، راه خدامه كسال في الحمام. هاني كل شيء قدامكم. تحولت من الولاد عرة تحولت للقوام، ومن القوام انا في دوار التومي. فين جات عندي الجمعية راه جات عندي القوام، وانا دابا ماشي في القوام، راني في دوار التومي. على هاد الجريمة هذه ما بقيتش قديت نزيد، ما بقى فيا ما يزيد في هذاك الدوار. حتى انا تنشوف الوليدات الاخرين اللي باقيين ملي ولاو هاد الناس، خفت انا العائلة ديالهم لا تعدى لي على شي وليد اخر لا كذا، راك عرفتي كيفاش المشكل. هزيت انا انتقلت مشيت للقوام، ما يسرش الله في القوام، وليت مشيت لدوار التومي وكريت. ولات عندي ورقة ديال السكنة في جيبي، راني كاري 12000 ريال باش كاري. دابا الدريري راه ما يمكنش يديه ليا، راه بغيتو بغيت نتحمل المسؤولية ديالو منه من ولادي، حيت انا اللي عانيت به 9 شهور وهزيت امو وجريت بها وما خليت فين ديتها وتنلقلق بها على ما هي قدامكم دوكا في السبيطار. باش يجيو حتى اليوم ويقولوا لي لا بغينا نديوه ولا ما بغينا نديوه، راه ما يديوش. هادشي راه ما نسخى به انا يديه ليا، راه واحد من ولادي بغيت نتكلف به كيفو كيف هذوك الوليدات، وراه معيشهم من الخرقة تنلقط 400 400 في الحمام باش معيشهم، تنوكلهم غير الحلال. انا راه ما تيهمنيش باش يعطيني الفلوس ويقول لي دير لي ولا دير لي. انا شوف انا بغيت الحق، انا بغيت غير حق بنتي انا بالعدل، باش يجي العدل الحق الحق، والله يخلي لنا سيدنا.